يا طلعنا. روق روق قبل ما نمشي خلينا ناخذ سيلفي بس. سيلفي شو؟ بدك جوائز الغدا عند الجماعة الثنتين هلا 1:30 يا دوب وصلت الطريق. بدها دقيقة، قد ايه بدها معنا السيلفي؟ طلع هون. طيب يلا سيلفي بكمامة. لا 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 مش حلوة، بنعيدها. طلع. يي لك شعراتي كيف. لا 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 كمان مرة. ركال اسرع بدنا نمشي. كمان مرة. أخرنا. يلا هي اخر وحدة. لا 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 شو بها حلوة؟ اكيد ما رح يحبوها. لا لا بنعيد. ما بدي، لا ليش هيك اليوم طالعة؟ خليني اشرح العوينات. واخيرا نزلتها جد. يلا خلص قوم مشي لينا. لوين بدي نزلتها للصورة مش الحال. الساعة 6 شو بنروح نتعشى عند الجماعة؟ خلص الغداء قوم انزل. قوم.